بسم الله. فوز جديد للنادي الاهلي، بس فوز طعمه سيء. فوز جاي باداء فني وحش جدا واحداث كده ما تفهمهاش، وبعض اللعيبه عليه علامات استفهام، واللي عليه علامه استفهام اكبر هو المدير الفني اللي قاعد بره مقتنع بمحمد شريف وبينزله حتى لو كان بديل. محمد شريف اللي فاقد الفنيات تماما، محمد شريف اللي فاقد كل حاجه. بس مع كل ده الاهلي كسب 3 نقط من حرس الحدود في مباراه صعبه. للمباراه الكام؟ اداء النادي الاهلي للمباراه كام؟ سيء جدا. اداء ولا اسوأ اداء دفاعي اسوأ منه هجومي. هجومي ممكن تتكلم ان في لعيبه زي محمد شريف بتضيع فرص، مش عارف في مين ما كانش فايق، مين كان ايه. كانت بتتكلم الدفاع سيء جدا. حرس الحدود اللي بيقابلك باحمد الشيخ ومحمد احمد الشيخ ومحمد حمدي زكي بيجيب فيه جولين وبيشكل عليك خطوره في هجمات المرتده. الراجل اللي بيرص لك سبع لعيبه في الدفاع، لما بيكون بيهجم عليك في 7 بيفضلوا ورا وبيهاجم بالباقي، بيشكل عليك خطوره، بيشكل عليك مشكله. انت في النهارده هجمات مرتده، في كوره اللي اتالق فيها شوبير لو كانت جت كان هيبقى جون التعادل ليهم. يا جماعه في مشكله في الجهاز الفني، في مشكله فنيه بحت، زائد مشكله بقى اللعيبه واوضه اللبس اللي بنتكلم عليها طول الوقت وكل الناس بتتكلم عليها. احنا عندنا مشكله فنيه كارثيه. الناس كانت بتقول لك لا انا مش عاوز المدرب الفلاني، انا عاوز المدرب ده، انا عاوز المدرب ده عشان المدرب ده دفاعي، لا انا عاوز هجومي. انت عاوز الدفاعي اكبر من الهجومي دلوقتي. انت عندك مشاكل في الدفاع كارثيه. كارثيه. اتفرج على الاجوان اللي دخلت فيك النهارده، اتفرج على الجولين اللي دخلوا فيك في حرم من حرس الحدود، هتكتشف كوارث كوارث. الهدف الاول اللي جه فيك محمد حمدي زكي داخل ما بين اتنين ما بين مرعي وما بين ياسر وجايب الكوره، دخل ما بين اتنين بالحارس المرمى وجايب الكوره جوه الجول. والهدف الثاني كل دفاعك واقف، كل دفاعك ايه، كل فرقتك واقفه ومفيش حد مغطي ومفيش حد واقف صح ومفيش حد متمركز صح، والواد جاب الجول. دخل فيك هدفين من حرس الحدود اللي مش بيهاجمك، حرس الحدود اللي مش بيهاجمك اساسا جاب فيك جولين. فما بالك بقى فرقه هجوميه وفرقه بتلعب عليك، هتتغلب. اذا اتغلبت من بيراميدز وهو في اسوأ حالاته وناقص منه قد كده، لان هو بس بيلعب كوره، بس عنده بعض الفنيات بيلعب كوره، غلبك. انت الفرق اللي انت عمال ماتشين اهو انت عمال بتكسبهم ورا بعض، سيراميكا وكسبت حرس الحدود. اي فرقه بتلعب عليك كوره بتكون خلاص هتكسبك، بس بربع جنيه كوره هيكسبك. لان انت ابيض دفاعيا. انا افهم ان انت بتنزل مثلا يكون الهجوم مش قد كده وما بتعرفش تعمل فرص وما بتعرفش تعمل كذا وما بتعرفش تعمل كذا، فده عشان انت مدرب دفاعي ومقفل دفاعك وبتلعب على الهجمه المرتده. لكن لا، انت لا هجوم حلو ولا عارف بتجيب اهداف كتير ولا بتدافع صح وبتقفل دفاعك وما بيدخلش فيك. لا ده بيدخل فيك، فبيدخل في الشناوي، بيدخل في الشوبير، وبيدخل في كل الناس، ونزلت سياحه هيدخل فيه برضه. وبالتالي انا في لغز بقى، خلاص عايزين نحله ونشوف بقى نبدا المستوى ده مرعب قبل ماتش الزمالك. مرعب المستوى ده، مرعب، يرعبك. انت كنت بقى بتقول في دماغنا انت تنزل الماتش ده تاخد الاخضر واليابس، والمباراه بدات باحسن ما يكون وبدات باللي انت بتفكر فيه ده. بدات لما جريديشار اخيرا نزلته اساسي، اخيرا اقتنعت ان جريديشار يلعب اساسي. وبالتالي النتيجه ايه؟ من فرصه جات له قدام منطقه الجزاء شاط على طول صح جول، هدف اول في اول 3 دقائق، جاب لك الهدف. خلاص بقى اترسمت لك الموضوع اهو، جراديشار جاب وانت راهنت عليه، يلا بقى اثبت لنا. لا، الدفاع له راي تاني خالص. الدفاع بقى هوريك انا بقى اللي انت عمرك ما شفته. وفعلا ايه ده؟ كرة بتعدي، محمد حمدي زكي بيمد رجله ما بين 2 دفاع وحارس المرمى ده هو شوبير وبيجيب الكرة جون التعادل. وترجع المباراه من اول وجديد كانك لسه بادئ وصفر صفر والامور خلاص تاني بقى، ونقعد نشوف هنعمل ايه في الكوره ونروح ونيجي ونروح. وفي النهايه ايه اللي حصل؟ كوره برضو بتيجي للاهلي في ضربه جزاء لياسين مرعي، وقتها يتدخل ياخد الكوره في منطقه الجزاء، يتدخل عليه مهاجم المدافع بتاع حرس الحدود وضربه جزاء، ويدخل يشوط تريزيجيه. وبرضو انت هنا برضو بتكون عاوز تشوف لقطات بتستغرب. تريزيجيه يجيب الجون وبعد ما يخلص يروح للجمهور، مفيش حد راح معاه، مفيش حد بيسلم، مفيش حد. يا جماعه اعملوا روح، اخلقوا لنفسكم حاجه، اخلق لنفسك روح، اخلق لنفسك حاله تعيش فيها عشان تعرف تنقلها لي انا كواحد من الجمهور. انك عايش المباراه، انك همك ال3 نقط دي، انك بتثبت نفسك لان في مباراه جايه بتاعت الزمالك. الامور طيب جالك جبت هدف التقدم، انزل بقى الشوط الثاني. الشوط الاول خلص كده، ابدا بقى الشوط الثاني، انزل صح وفوق. لا، تنزل الشوط الثاني وتيجي كوره ركنيه لحرس الحدود اللي هو بيروح عليك
اكتر وقت حرس الحدود بيروح عليك كتير لما بيكون عنده يا اما كوره ضربه حره يا اما ركنيه، بيجي عليك بعدد كبير من اللعيبه. الكوره الوحيده اللي راحت له قمت انت حاططها في نفسك، حسب الهدف ده لطاهر محمد طاهر، لانك مش واقف صح، ولا تحس ان كله توهان وكله مش فايق والحارس مش بيتكلم والدنيا داخله في بعض. وتعادلت 2-2 وقعدنا بقى خلاص يعني يا جماعه ايه السيناريوهات دي تتعادل قبل ماتش الزمالك؟ طب ايه النفسيه اللي هتخش بيها انت اصلا بالنفسيه دي وانت كسبان واحنا خلاص عارفين ان الماتش خلص؟ انت داخل اصلا بنفسيه وحشه لانك مستواك الفني وحش، فتخيل انت كنت تدخل الماتش ده بتعادل، وبالتالي انت قعدت ضاغط على نفسك وضاغط على اعصابك. وكابتن عماد النحاس ردود فعله على بعض اللعيبه، على بعض الكور، كره التسديد بتاعه مروان والكره بتاعه محمد شريف. ايه ده يا جماعه؟ ايه يا محمد يا شريف؟ ايه اللي حصل يا حبيبي؟ ايه اللي حصل؟ بس هي مش غلطته، الراجل جه ان هو المهاجم رقم 3، هي في وسام ابو علي، في جراديشيار، وفي محمد شريف، هو ده اللي كان ترتيبه. فجاه مشيت وسام وفجاه قمت مقعد جراديشيار ولعبته هو. واصلا احنا عارفين محمد شريف عنده مشكله في الضغط النفسي اللي بيقع عليه. محمد شريف مش من اللعيبه اللي بيتضغط عليها نفسيا، وبالتالي بيعرف يطلع احسن ما عنده. ده بالعكس، لما مشي من الاهلي اصلا وراح يحترف في السعوديه كان بسبب ده، ان هو مش متحمل الضغوط اللي عليه. فهو رجع من برضه، الراجل كان شايف نفسه ان هو هيرجع المهاجم رقم 3 اللي هيلعب كل فين وفين، دلوقتي بيلعب اساسي، ولما ما بيلعبش اساسي بينزل احتياطي مكان المهاجم الاساسي بتاعه. وبالتالي هو طبيعي محمد شريف تحت الضغط هيعمل كده، طبيعي محمد شريف تحت الضغط هيعمل الاداء ده. الكور اللي بيجي باص يقوم واقع ويقوم نازل على الارض، الكور اللي بتكون جايه له انفرادات بيضيعها، العصبيه اللي موجوده عليه، كل ما الكاميرا بتيجي عليه تلاقيه بيشوح، تلاقيه مش عاجبه زمايله، هو مش قصده، هو مضغوط، ضغط واقع عليه وهو مش جاي للدور ده. هو سابك اصلا قبل كده عشان كده، عشان اللقطه دي، عشان هو مش عاوز يتحط تحت مسؤوليه ومش عاوز يتحط ان هو يبقى مهاجم الاهلي الاول. وبالتالي ما تلومش شريف، مفيش لوم عليه. تلوم عليه ليه؟ هو مش قادر اصلا، هو مش قادر، هو سابك عشان الضغوط النفسيه دي. انت جيت قمت هو حاطط له تاني، حطه تاني في نفس الضغوط دي ومستني منه نتيجه تانيه، ازاي يعني؟ فهي دي مشكله كبيره برضو، دي مشكله كبيره. خلاص يا عمي، هو الراجل ما كانش لازم ينزل النهارده، ريحه خالص النهارده، ويا ريت ما يلعبش ماتش الزمالك، نزل جراديشار هو اللي في الاول، وكفايه على طاهر محمد طاهر كده، كفايه عليه كده. نزل بقى حسين. شفت حسين النهارده؟ شفت حسين لما نزل اساسي؟ حسين عنده بعض يا جماعه، اتكلمنا وقلنا حسين عنده كوره، اعترضنا عليه في فتره من الفترات، بس هو عنده كوره. حسين الشحات عنده كوره، يقدر يدي الاهلي اكتر من كده. وفعلا هو لما نزل النهارده لا، كان عامل خطوره طول الشوط الاول، عامل اداء، كان شكله كويس في الملعب، عارف هو بيعمل ايه، واحد على واحد، لا بيعرف يتصرف واحد على واحد. وبالتالي في بعض الحاجات تعرف تبني عليه. لكن يا جماعه الدفاع لا، كله سيء. الجون الهدف الاول نسينا نتكلم على اللقطه دي، محمد هاني السبب فيه. الجون الاولاني محمد هاني، ايه يا جماعه محمد هاني ده؟ الهدف الاول اللي جه في النادي الاهلي غلطه محمد هاني، لان هو عمال بيحجز على الكوره، مش شايف اللي وراه، الكوره اتقطعت منه، راحت لاعب تاني عمل عرضيه جول بسبب محمد هاني. واتفرج على محمد هاني في الدقيقه تقريبا 70 او 71، اتفرج على بس تمركزاته الدفاعيه، اتفرج على محمد هاني وتمركزاته الدفاعيه. في كوره الواد جه من وراه، عدى، سابه، رجع، عمل، وقع على وشه، ايه ده؟ في ايه؟ كل ده في دقيقتين، بالتالي 70 71 72 حاجه كده. كوره بيقع على وشه وبيسيب اللاعب يعدي من وراه ومش بيدافع وبيبص لزمايله. طب انا اعمل ايه؟ ده واحد من كباتن النادي الاهلي. ولما تيجي تنتقده وتلاقي الناس طالعه بتقول لك انتوا مش جايين على محمد هاني اللي بيسكت، اصل هو بينتقد من زمان وما بيروحش، ما بيلوش رد فعل ومالوش مش عارف ايه. يا جماعه انا ليا مستوى فني، ماليش انا بقى ان هو لاعب محترم ومؤدب. مستوى فني يا جماعه ايه ده؟ انت عاوز اللعيبه دي اللي هو محمد هاني، هو من لعيبه الاصحاب الخبره اللي بقاله كتير مع النادي الاهلي، المفروض يثبت نفسه دلوقتي. ايه الاداء ده؟ ايه الاداء ده؟ احمد عبد القادر لما نزل عمل كورتين كويسين، احمد عبد القادر ما اختلفناش على موهبته، بس هي العقليه، دماغه فين؟ ما هي دماغك كوره هتلعب كويس، دماغك حاجه ثانيه، ما خلاص مفيش كوره، هتعمل ايه يعني؟ اشرف بن شرقي ما شفتش، ما يعني عمل لقطتين برضه، بس مش ده اشرف بن شرقي اللي انت عاوزه، مش ده اشرف بن شرقي اللي انت معتمد عليه ان هو يشيل فريق. لا طبعا قطعا ده مش اشرف بن شرقي اللي يشيل فريق، مستحيل ده يكون واحد انت جايبه محترف اسمه اشرف بن شرقي يشيل لك الفريق. لا، الاداء ده مستحيل. عمر كمال عبد الواحد ما لحقش يلعب اصلا كوره عشان تعرف تحكم عليه لما نزل.
هو جه في الاخر كابتن عماد النحاس نزل كله، اي حد على الدكه راح باصص كده، ايه ده انت ما بتلعبش، انزل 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 انزل، نزل كل الناس. هو اي حد عنده الدكه نزله، اي حد عنده حلول هجوميه نزل. حتى الكوميديا انك الثلاث اهداف اللي جبتها النهارده منهم هدف حلو، والهدف الثاني ضربه جزاء، والثالث يعني جاي سبحان الله اقدار بقى ان الهدف الثالث ده يجي. تريزيجيه يشوط الكوره تخبط في القايم الشمال، تخبط في بطن ياسر تدخل. هي بقى ارزاق، ارزاق. وعشان برضو يعني ايه، احنا كجمهور الواحد ما يتعبش اكتر من كده يعني. لا خلاص والله كفايه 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 يعني بصراحه. تعادل الماتش ده وتدخل بقى تلاقي الزمالك يكسب الجونه في الماتش اللي هيتلعب كمان شويه، وبعد كده تلاقي بقى انت تروح على ماتش الزمالك وانت بالنفسيه دي. لا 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 كتير كفايه ان احنا داخلين واحنا كسبانين بالنفسيه دي يعني. انا داخل وانا كسبان، بس داخل برضو يا استر يا رب. ماتشات الزمالك طبعا بيكون ليها جو تاني واللعيبه بتطلع احسن ما عندها، بس برضو انت ما تضمنش، انت ما تضمنش ايه اللي ممكن يحصل في ماتشات زي دي. يعني 3 نقط كويسه، 3 نقط مهمه، بس يا جماعه الاداء مش موجود. مش ده اللي الواحد كان بيحلم بيه في ماتشات الاهلي اول ما كان شايف القايمه اول بدايه الموسم. مش ده اللي الواحد كان عن طموحه ان هيشوفه. لا الطموح نزل الارض. انت دلوقتي بتتفرج على ماتشات ده حرس الحدود وسيراميكا ايه يا جماعه ده؟ ايه يا جماعه؟ امال لما انت تروح بقى افريقيا وتبدا تقابل فرق وتبقى تشوف فرق شمال افريقيا، ماتش الزمالك اللي جاي ده حاجه يعني. لا الموضوع يزعل اكتر منه انك تكون انك شايف انك سلبي. انت محبط من اللي بيحصل، شايف فريقك كان ممكن يكون احسن من كده، اداء احسن من كده بكتير، كان ممكن يعني شوف الوضع يكون احسن من كده بكتير. لكن احنا داخلين بقى في مشاكل وفريق من غير مدير فني، واللعيبه عارفه ان المدير الفني اللي بره ده اصلا هيمشي ومش موجود وما عندوش فكر فكر ايه بس يعني؟ فكر ايه؟ هات لي جمله فنيه حصلت، هات لي حاجه متفقين عليها في الحصه التدريبيه عملناها. مفيش. احنا بنكسب بالزق، بتزق كده عشان تكسب ال3 نقط. يا خبر ماتش سيراميكا على ماتش حرس الحدود، بتزق بجد، بتزق عربيه بص بتزقها على الطريق وفي مطلع عشان تكسب، عشان عايز اي حاجه، اي 3 نقط، اي حاجه. دفاع تايه وهجوم غريب، ومحمد شريف ده مهاجم من النادي الاهلي وحاجه يعني. لا صعبه يا جماعه، المستوى ده صعب. ربنا يستر مباراه الزمالك. اللعيبه لازم تهيئ نفسها ان المباراه دي تقدر تكسر بيها غرور والروح اللي عند الزمالك لعيبته اللي دلوقتي هم متربعين على صداره الدوري. انت تعرف لو غلبته تكسر عنده الشوكه دي. انت لو غلبت الزمالك في المباراه اللي جايه خلاص كسرت الموضوع ده، كسرت الحاجز ده. انت نفسيا هتبدا تعلى وتبقى احسن، وهو بالعكس تماما نفسيته تبقى في الارض. انا والاهلي هو بالمستوى ده برضه غلبني. ايوه انا اغلبك باي حد، بغلبك باي اداء. مباراه الزمالك دي لازم نكسبها باي شكل من الاشكال. لازم المباراه دي تتكسب، لازم، بدون كلام، بدون فلسفه. ما نقعدش نضحك على نفسنا ومش لازم تكسب مباراه الزمالك اللي جايه. كل التوفيق للنادي الاهلي ان شاء الله خلال مباراه القمه اللي جايه، وربنا يستر فيها ان شاء الله، والاهلي يكون قد المسؤوليه، واللعيبه تكون واعيه هي المباراه دي اهميتها ايه في الموسم ده. واشوفكم على خير. سلام.